السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفه يعني بارخص التكاليف. زوج شكاير حليب تقدري ديري بهم فرماج. هذا فرماج البيدون اللي نسحقوه بزاف في شهر رمضان الفضيل، نديرو به ديول، نديرو به les gratins، نديرو به اي حاجة يعني بيضة نديرو به هذا الفرماج. ويعني راهو غالي شوية برا، je pense يدير 40,000 البيدون. هنايا بارخص التكاليف درنا شوية فرماج، بزوج شكاير حليب وثلاث حبات فرماج، درنا به كمية معتبره من الفرماج. نديرو لوليداتنا، نديرو به les gratins في رمضان. هاليك مولقو يعني ولا اروع. ها هي هاوليك فرماج ولا اروع، طريقه سهلة ومقادير يعني اقتصادية. انا déjà بديتو من دركا، بصحتكم وبصحتي. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. انا الحمد لله. اليوم راح نديرو مع بعض فرماج تاع البيدون، يعني بطريقة سهلة ومكونات يعني تاني كيف كيف، مكونات ماشي بزاف. عندنا شكاره حليب، وهنا عندي شكاره واحدة اخرى حليب روبتها، هذا ورايب. عندي شوية ملح، عندي فرماج، وعندي La Belle يعني زبدة نباتيه، وعندي زوج مغارف خل. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم في مطبخ نعيمه راح نديرو فرماج تاع البيدون باش parce que نسحقوه بزاف في رمضان، نديرو به les gratins، نديرو به البوراك، نديرو باسهل طريقه يعني بمكونات يعني اقتصادية بزاف، يعني ماشي غالية كامل. هنايا عندي شكاره حليب مازال ما درتهاش في الفرن. هنا عندي شكاره حليب رايب. هنا كنت حنبدا بهدايا، mais لازم نبدا كامل مع الاول. اللي ما عندهاش الرايب عندها الحليب frais نبداو به. عندنا مغرف تاع ملح، وعندنا هنايا فرماج 3 حبات ولا 4، عندي La Belle، وعندي هنايا زوج مغارف خل. نبداو على بركة الله في الوصفة هذه. نديرها في كاسرونه وحده على الحليب، وهذا الرايب كيف كيف نديرو باش نفصلو، على باش نخرج غير الفرماج. هنا الحليب تاعي هذا الرايب راه فوق النار، ندير له زوج مغارف خل. يبدا يفصل، طفي الفرن ما تخليش يغلي. هنا سيداتي شوفي واش درت. انا ما درتش غير الصفايه، درت الصفايه من تحت، ودرت يعني طرشونه جديدة ولا compresse هنا باش تصفي كلش، باش ما يحبطلكش يعني الفرماج لتحت. هنايا صفيت، هنا درت صفايه من تحت ودرت الطرشونه يعني باش نخلي كلش هنايا. اول حاجة نديرها هي المغرف تاع La Belle، لازم يكون سخون ما تخليهش يبرد. هنا ندير 3 حبات فرماج، اي فرماج كان عندك ندير 3. هنايا درت La Belle مغرف، وندير 3 حبات فرماج. باش نعقمو الفرماج تاعنا ندير نص مغرفه تاع بيكربونات هنا مع هذا المصل تاع الماء هذاك اللي خرج من الحليب، هذاك اللي درتو فوق النار، زوج مغارف. نخلطو مليح مليح ونديرو مع الخليط تاعي هنايا، ونعاود نطحن. هاوليك الفرماج تاعنا راهو حاضر، نديروه في الفريجيدير. هايلك هنا شوفوا الكمية اللي دارتها لنا بزوج شكاير حليب، شوفوا الكمية اللي درناها. Voilà هنا كملت معكم الوصفة، ونتمنى ان شاء الله تجربوها وترجعوا لي بالخبر. بصحتكم، الى اللقاء.